والصدفة هي اللي غيرت كل حاجة في حياتي. عايز تعرف؟ انا ماين. لو عايز تعرف الصدفه اللي غيرت حياتي هتلاقي لينك الحلقه في البايو. شوفها وقولي رايك فيها. ده كان اخر لايف عملته معاكم. لو عايز تشوفه هتلاقيني برضو حاطهولك في البايو. يلا بينا نبتدي حلقتنا الجديده وتعرف ايه الهدايا اللي كانت لي في عيد ميلادي. يلا بينا. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا انتوا فاكرين ان انا طالعه في الفيديو ده دلوقتي عشان هجيب السكتش بتاعي واجيب الاقلام بتاعتي، بس المره دي لا هستخدم ده ولا ده. امال انا جايه ليه؟ كان من فترة طويلة كان جالي هدايا عيد ميلادي. كل ما اقول ان انا عايزة استخدمها واستخدم فيهم حاجة اقول لا، انا لازم اشاركهم واقول لهم ان انا جالي دول هدايا عيد ميلادي. هتقولي عيد ميلادي كان فترة قريبة؟ انا عيد ميلادي في شهر 9 اصلا، بس كل اللي جاب لي هدايا جابها لي متأخر شوية، بس بقى لها حبة حلوين، بقى لها تقريبا شهر. بس كل ما انوي ان انا اعمل لكم الفيديو ده يحصل حاجة تتأجل فتخليني مش عارفة اعمل لكم الفيديو واشارككم الهدايا اللي جاتلي. فالنهارده انا مش جايه ارسم معاكم ولا اي حاجه، انا جايه اوريكم الهدايا اللي جاتلي. طيب انا ليه بوريكم الهدايا اصلا؟ الهدايا دي اول حاجه عشان انا بحبكم، دي حاجه. تاني حاجه احنا صحاب ولازم اشارككم كل حاجه انا بعملها، زي ما بعلمكم الرسم عايزه اقول لكم على كل تفصيله بتحصل معايا. وكمان حاجه، والهدايا دي ليها علاقه بيكم انتوا. تخيلوا بقى، اوريكم دلوقتي. صحابي بقى جابوا لي ايه، اوريكم بقى. انا اول مره تجيلي هدايا مختلفه كده المره دي. يعني كل سنه مثلا كانت بتيجي هدايا مثلا لها علاقه بلبسي، مثلا اكسسوارات، حاجات كده ليها علاقه بحاجات البنات يعني. بس المره دي علشان هم عارفين ان انا بقيت مهتميه قوي بالشانل بتاعتي على اليوتيوب ورجعت لها تاني الحمد لله. وتاني حاجه الفيديوهات اللي انا بنزلها على التيك توك وكده. ترى بقى مين لسه ما متابعينيش على التيك توك؟ اوريكم بقى. اول حاجه جالي السكتش ده. هما عارفين قوي ان انا بحب الكولاج والرسم والحاجات، واحط وارسم على الوان مختلفه من الورق وكده. بصوا جابوا لي بقى الوان كتيره قوي. بصوا الوان كتيره قوي. تمام، دي كده ايه اول هدايا. تاني هديه جابوا لي القلم ده. القلم ده كنت بستخدمه ايام الكليه، ف مبسوطه بيه قوي. ده بنحدد بيه، هبقى انزل لكم فيديو بيه وانا بشرح لكم ان شاء الله. جابوا لي الفرش دي عشان عارفين ان انا بقيت بنزل فيديوهات بقى لها علاقه بالالوان وتركيب الالوان على بعض، فجابوا لي مجموعه الفرش دي كلها. ايه كمان؟ بصوا بقى، ده سكتش. ده لالوان الميه، يعني الورق نفسه يستحمل الوان الميه، الوان الاكريليك، كل الحاجات دي. يعني ورق تخين مش خفيف زي اللي احنا بنرسم عليه عادي ده، عشان اعرف ايه استخدم الفرش دي معايا. ماشي. دي بقى الوان جواش، قلت افتحها معاكم. 24 لون. بصوا هم دول اول حاجه اهو. بصوا حاجات حلوه قوي. ايه كمان بقى؟ الوان باستل. دي بقى احبها قوي. الوان باستل دي انا بعشقها. واصلا الوان الباستل دي بيبقى ليها ورق معين كده بنرسم بيه، بنرسم عليه، بيبقى ورق محبب كده. هبقى مره ان شاء الله اجيبه لكم واوريه لكم، بس انا بقى اوريكم كمان. فبصراحة يعني صحابي احسنوا اختيار الهدايا. يعني هدايا مختلفة اوي مرة دي السنة دي. بصوا هو ده، ان هما كمان جابوا لي. بصوا ده فيها كمان سكتش، هو ده السكتش اللي بقول لكم عليه، هو ده اللي انا بستخدم عليه الالوان. ودي الوان الباستل. ايه كمان؟ ايه كمان؟ اخر حاجة بقى، مش اخر حاجة اوي يعني. ده انا كنت اصلا بصور على كرسي كده مدور، وبحط الموبايل عليه وبصور كل الحاجات، بصور الفيديو. دلوقتي حلوا لي المشكله دي من الهدايا اللي يعني جميله قوي. جابوا لي فعلا احسنوا، كل اللي جاب لي الهدايا فعلا اختار ازاي يحسن اختيار الهدايا يعني. بجد انا بحبكم قوي. اخر حاجه بقى المايك.
لسه ما استخدمتوش والله. ده مايك بقى عشان لما اجي اتكلم معاكم يبقى صوتي واضح ويكون كلكم سامعيني. بس كده دي كل الهدايا. بشكر كل صحابي اللي اهتموا بكل تفاصيله كده صغننه وعرفوا ايه الحاجات اللي انا فعلا محتاجاها. مكنتش متوقعه خالص الهدايا هتيجي بالشكل ده، فشكرا لكل واحد عرف يفرحني ويسعدني، فربنا يسعد كل الناس اللي اسعدوني. بس كده انا بحبكم قوي.